أنت مرة تصير عندك رغبة بالناس ويا أصدقائك ويا ناسك ويا ما أدري شنو كذا، ومرة تحب تنعزل تنكمش كذا. الإسلام ومذهب أهل البيت أمة وسطة. يعني شنو أمة وسطة؟ أولا يقول لك لا تذب نفسك كلش، خلي لك وقت لعبادتك. حتى في روايات أهل البيت يقول وقت للناس وقت كذا، وساعة بينك وبين الله واحد. وبالمقابل مو من طريقة أهل البيت العزلة والانطواء على النفس، على ابو شنو والله المجتمع مو زين وكذا، وإذا هذا صاحبنا لا عنده أصدقاء، لا يطلع، لا عنده علاقات، لا يطلع علاقات اجتماعية، هذا غلط. لا ذاك بتمامه صح ولا هذا بتمامه صحيح. يعني وإذا أنت يعني باطنك زين ويا الله خلاص باطنك زين ويا الله، بس مو معناها ينعزل مثلا عن عياله، غلط. ينعزل عن أصدقائه، والله شني والله عبادة عندي، عندك عبادة لروحك شوف ما تقطع ويا الناس، مو صحيح. والله شني يمشي وحده، يقعد وحده، يطلع وحده، شنو انت؟ هذا فهم خاطئ للدين، هذا فهم خاطئ للدين. انت بعض الناس تقعد وياه تقول انت كاتلبه مولانا ما تطيقه، شلونك؟ زين. وشلونك بعد؟ زين. شو اخبارك؟ زين. ما عنده زين، هاي الحمد لله سقط ابد. مو صحيح. المؤمن هش بش، هذا عمرو بن العاص لعنة الله عليه، قالوا له انت مو تدري الامام علي عالم عابد من صحابة رسول الله، ابن عم رسول الله، كل المواصفات الزينة به، انت ليش عفته ورحت المعاوية؟ قال لهم علي بن ابي طالب كامل من كل النواحي، بس صفة واحدة ما تعجبني به، بس صفة واحدة ما تعجب، ما يصلح للحكم. قالوا له ليش؟ قال لهم فيه بشاشة. الحكم يراد لواحد شنو؟ لا مو قوي، مدلغم، صعب، غاضب. علي بن ابي طالب سهل، سهل علي بن ابي طالب. قال لهم هذا فيه ما عنده غلظة الملوك، هذا يقصد الفراعنة، هاي اخلاق الفراعنة، اخلاق السلاطين الظلمة، ذولا تشوف عنده يعني انفه وتكبر وغلظه وشده، بينما يعني تقرا في سير اهل البيت عليهم السلام شنو؟ سهل سهل سهل، يعني سهل، لا مو بس سهل، سهل ويمازح. تقرا ابن شهر عاشوب مخلي له فصل كامل مزاح النبي، حتى في كتب ابناء العامة اخواننا وفي كتب الشيعة مزاح الائمة. شنو مزاح الائمة؟ واليوم النبي جمع الصحابة كلهم وعنده سؤال، جمع الناس التمت، قال لهم عندي سؤال، هذا وجه رجلي يشبه من؟ قالوا له ان الشاق عادي. قال لهم واحد قال له يشبه، يمكن واحد قاعد قدام قال له يمكن يشبه وجه فلان، قال له لا وجه فلان، قال لا، ملتمين وشلون شلون شلون؟ قال لهم هذا وجه رجلي يشبه هذا وجه رجلي. شوف هاي اخلاقهم، يعني سهل، يعني سهل. وهذا رسول الله مو اي واحد، رسول الله في الرواية قاعد هو والامام علي ياكلون تمر، النبي.